احنا عارفين ان اثناء وحتى قبل فتره الحمل مهم جدا ان احنا ناخد فوليك اسيد. الفوليك اسيد مش بس اكتشف اهميته للبيبي وجهازه العصبي، لا اكتشف كمان ان هو مهم ليكي انت عشان يحميكي من النكد. هفهمك. عند كل سيده جين مسؤول عن تصنيع الفوليك اسيد وهو ميثفر MTHFR. الجين ده طول ما هو موجود وسليم فانت تمام ومفيش اي اكتئاب الحمد لله. بس للاسف ان 44% من الستات عندهم طفره جينيه في الجين ده، وده بيخلي الستات دول عندهم نقص زياده قوي في الفوليك اسيد، فبالتالي محتاجين ياخدوا فوليك اسيد بشكل اكبر عشان يساعدهم كمان في تجنب الاكتئاب. وده عشان نقص الفوليك اسيد اللي حصل بسبب وجود الطفره دي هو اللي سبب لك الاكتئاب، يعني طلع فعلا النكد بيجري في دمكم. فطول ما الجين ده سليم وبتاخدوا فوليك اسيد بالاحتياج العادي فان شاء الله مفيش نكد ولا اكتئاب ولا اي حاجه. لكن للاسف لو موجود طفره في الجين ده هنا بيبقى فيه مشكله، وده اللي بيخليك تحسي بعرض اكتئاب والزهق اثناء فتره الحمل. يعني كان المسؤول عن زهقك واكتئابك طول الفتره دي وبعدها هي جيناتك فعلا. نقص فوليك اسيد وحملك والبيبي بريء كل البراءه من اكتئابك وحزنك.